السلام عليكم. هل تهذب الفلسفة الأخلاق؟ تعالوا نناقش ذلك. تقوم العلاقة بين الفلسفة والأخلاق على تلازم معرفي ومنهجي وثيق، إذ لا تفهم الأخلاق على أنها جملة أوامر سلوكية فحسب، بل تفهم على أنها مجال يتأسس على سؤال فلسفي سابق: ما الذي يمنح الفعل صفة الصواب مثلا؟ أو ما الذي يجعل الحكم الأخلاقي ملزما؟ وهنا يظهر دور الفلسفة في التأسيس والتعليل، لا في الإرشاد الوعظي، فهي تنقل معيار التقويم من المألوف الاجتماعي إلى المبرر عقلاً، ومن الانفعال الآني إلى بناء مفهومي يبين علل الحكم وحدوده. أول وجوه الارتباط يتمثل في كون الأخلاق جزءاً من الفلسفة العملية، أي الحقل الذي يدرس الفعل الإنساني من حيث كونه اختياراً ومسؤولية وقابلية للمساءلة. ولا تكتفي الفلسفة بالسؤال مثلاً ماذا ينبغي أن نفعل، بل تعمقه إلى سؤال أعمق: هل الإلزام الأخلاقي صادر عن العقل، أم عن العادة، أم عن السلطة، أم عن تصور مخصوص في طبيعة الإنسان؟ وبقدر تعدد الإجابات تتكون اتجاهات أخلاقية متباينة يجمعها طلب التبرير وتحديد المعايير. ويتجلى ثاني وجوه الارتباط في النقد الفلسفي لأسس القيم، فكثير من الأحكام الأخلاقية يقدم في صورة بديهية، بينما يستند في العمق إلى افتراضات مضمرة، ولذلك تعمل الفلسفة على كشف هذه الافتراضات وتقويمها. هل القيمة الأخلاقية ثابتة أم تاريخية؟ وهل يقاس معيار الخير بالنتائج أم بالنيات، أم بسلامة القاعدة التي يعمم العمل بها؟ وبهذا النقد تتحدد منازل المفاهيم الأساسية: الواجب، الفضيلة، والعدالة، والكرامة، والحق، والعناية بالآخر. ويرتبط ثالث وجوه الارتباط بمنهج الحكم الأخلاقي، فالأخلاق ليست تجميعا لأمثلة متفرقة، بل ممارسة عقلانية توازن بين المبادئ والوقائع. وهنا يبرز دور الفلسفة في ضبط أدوات الاستدلال: التمييز بين ما هو وصفي وما هو معياري، وبين ما يستحسن اجتماعيا وما يلزم منطقيا، وبين التعاطف بوصفه دافعا إنسانيا والاستقامة باعتبارها قاعدة قابلة للدفاع العقلي. كما تسهم الفلسفة في صياغة معايير لإدارة الاختلاف الأخلاقي، فتجعل النزاع قابلا للحوار بدل أن ينقلب إلى قطيعة. إن الفلسفة تمنح الأخلاق عمقا مفهوميا يحررها من التلقين ويكسبها قابلية المراجعة والتقويم، ويقيم لها صلة وثيقة بالعقلانية النقدية. وفي المقابل تمنح الأخلاق الفلسفة ميدان اختيار عمليا، إذ تختبر المفاهيم الكبرى مثل الحرية والذات والغير والغاية في أفق الفعل اليومي ومسؤوليته. وهكذا تتأسس علاقة تبادلية: الفلسفة تبرر المعايير، والأخلاق تجسد معنى الفكر حين يصير ممارسة ومسؤولية.